لو لسه بتشتري عيش السندوتشات فالفيديو ده ليك. ما هو مش معقولة تكوني بتتابعيني ولسه بتشتري عيش السندوتشات من الانفراد. بطلي تشتريه تاني من بره. العيش الكايزر بتاع السندوتشات بفضل الله هنعمله النهارده بطريقة سهلة جدا، من غير زيت من غير زبدة، اقتصادي جدا، بأربع كوبايات من الدقيق هيطلع لنا الكمية اللي قدامكم دي. هنتكلم عن الدقيق وكمان طريقة التسوية والمكونات والبدائل بتاعتها. يلا كده على طول انزلي تحت الفيديو حطي اللايك، ولو لسه مش اشتركتيش اشتركي، ويلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف المكونات بتاعتنا. اول حاجه بوله حطيت كوبايه من الحليب الدافي ونزلت عليهم بباكت من الخميره الفوريه ما يعادل معلقه اكل كبيره. وانا بستعمل نوع الخميره اللي انا بستعمله ده دريم، مجربه اكتر من مره وممتاز جدا معايا في الشغل. كمان نزلت عليهم بمعلقتين كبار من السكر وبيضه، والبيضه دي بدرجه حراره المطبخ عشان ما تفسدليش الخميره. قلبت كل المكونات دي كويس جدا كده بالمضرب او بمعلقه زي ما انتم شايفين، واغطيهم حوالي دقيقه بس مش اكتر من كده، لغايه لما الخليط يهدى بس. بعد كده هنزل عليهم بمعلقه ونص من السمنه، مش فلاحي طبعا، لا السمنه دي عاديه جدا، سمنه من اللي هي العاديه اللي بنعمل منها الكنافه والحلويات. لو حابه تحطي سمنه فلاحي مفيش اي مشكله. هضرب كده السمنه لغايه لما تمتزج كويس مع خليط البيضه والحليب. ودلوقتي هنزل عليهم باربع كوبايات ونص من الدقيق، اضيف عليهم نص معلقه صغيره من البيكنج باودر وكمان نص معلقه صغيره من الملح. الدقيق ده طبعا مش هقول لكم اربع كوبايات ونص، ما تتقيدوش بالكميه دي، هي من اربع كوبايات ونص لخمس كوبايات على حسب نوعيه الدقيق بتاعكم. انا استعملت النهارده دقيق متعدد الاستعمالات، وحطيت اربع كوبايات ونص. هقلبهم تقلبتين ثلاثه كده بالسباتيولا وقبل ما اعجنهم بايديا. خلاص كده دور الاسباتيولا ده انتهى. هبدا بقى اعجن العجين ده كويس جدا كده بايديا زي ما انتم شايفين. الدقيق ده كنت عايزه اكلمكم شويه عن الدقيق ده. الدقيق ده مش اللي هو دقيق الفطير، انا كنت كل مره بقول لكم المخبوزات لازم تكون الدقيق بتاعها اللي هو تكون نسبه الجلوتين فيه عاليه. ده الدقيق اللي هو متعدد استعمالات، اللي هو بين الجلوتين العالي والجلوتين المنخفض. ما علينا. عجنت العجينه كويس جدا كده حوالي 5 دقايق، وده الملمس بتاعها. احط عليها معلقه صغيره كده من الزيت وادهنها بيها، واغطي البوله دي بكيس ثلاجه نظيف او البلاستيك راب زي ما انتم شايفين كده، وهسيبها تخمر في مكان دافي. طبعا احنا في الصيف والعجين ما بياخدش تخمير معانا كتير، يعني من ربع ساعه لنص ساعه، ما بياخدش اكتر من كده. لو حابين تعرفوا اكتر عن انواع الدقيق اكتبوا لي تحت في الكومنتات، وان شاء الله انزل لكم فيديو مخصوص بانواع الدقيق وكل دقيق واستخدامه، بس انتوا اكتبوا لي تحت في الكومنتات. شايفين ده شكل العجينه بعد ما خمرت؟ اخدت معايا تلت ساعه مش اكتر من كده. هديها بقى بوكس كده عشان نهد خمرها ونعرف ان احنا نشكلها الكور عشان نرصها في الصينيه. ده شكل العجينه. معايا بقى الصينيه بتاعتي انا دهناها بالسمنه او الزيت او الزبده، اي ماده دهنيه معاكي تدهني بيها الصينيه. وهجيب كده القرص واقطع. هقطع القرص دي بحجم البيضه عشان هي بتنفش طبعا معانا وحجمها بيكبر، فما يكونش شكلها كبير كده ومش كويس. اقطع بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، ومش هنخمرها بقى غير اخر مره في الصينيه قبل ما ندخلها الفرن. كمان في حاجه كنت عايزه اقول لكم عليها، الصينيه اللي احنا هنرص فيها القرص دلوقتي دي تكون هي الصينيه او الصاج اللي احنا هنخبز فيهم القرص في الفرن. يعني ما ينفعش نخمرهم في مكان وبعدين ما يخمروا ننقلهم كده للصاج اللي هنخبز فيه او للصينيه اللي احنا هنخبز فيها. وبعد ما خلصت كل الكميه اللي معايا تكوير زي ما انتم شايفين كده، هغطي عليهم واسيبهم يخمروا في مكان دافي من 10 دقايق لتلت ساعه، ما تسيبهمش اكتر من كده. وده بيكون شكلهم بعد ما خمروا. هجيب صفار بيضه واحط عليهم معلقتين كده من الحليب، وابتدي ان انا ادهن وش القرص دي. وينفع كمان تدهنوا الوش بتاعهم بالحليب بس انا دهناه النهارده بالصفار البيضه والحليب عشان احط عليهم سمسم، لان لو حطينا حليب بس السمسم ما بيمسكش على وش القرصه وبينزل كده منها اول ما بتطلع من الفرن. وفي كمان حته كنت عايزه الفت انتباهكم لها، ما تسيبوش القرص تخمر اكتر من تلت ساعه في الجو الحر اللي احنا فيه ده، يعني من 10 ل 15 دقيقه مش اكتر من كده. لما بنسيبها تخمر زياده بتكون مسامات القرصه من جوه واسعه كده وشكلها مش زي الجازه او اللي بنجيبها من المخابز. لما بنسيبها تخمر فتره مش كتير، يعني من 10 ل 15 دقيقه، يوم ما بيزيد قوي والجو بيكون مرطب بنسيبها تلت ساعه. وفي الوقت ده انا كنت مشغله الفرن على درجه حراره 200، يعني اعلى من درجه حراره الكيك شويه. دخلت القرص دي الفرن وقعدت معايا من 10 دقايق لتلت ساعه، ما تغيبوهاش اكتر من كده عشان ما تكونش ناشفه معاكم ومش مظبوطه. وده كان شكل القرص بعد ما خرجت من الفرن. اول ما خرجت كده غطيتها بفوطه مطبخ نظيف عشان الوش بتاع القرصه يطرى معانا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ده شكل القرص، شكلها حلو جدا وطعمها كان في منتهى الجمال، وكمان ريحتها كانت قلب البيت وكاننا كنا فاتحين مخبز في البيت. طعمها كمان كان حلو جدا، بتتاكل كده من غير ما نحط عليها اي اضافات جبن او اي حاجه، وكمان ما احتاجنالهاش لا زبده ولا زيت. عملناها بس بمعلقه ونص من السمنه، عملت لنا الكميه الحلوه من القرص دي.
طعمها حلو جدا وشكلها حلو، وكمان اللي ما اكلش القرص بالطريقه دي ما اكلش القرص قبل كده. وانا بحط بيضه على المخبوزات بتاعتي بتديها طعم حلو جدا، وخصوصا في القرص او في عيش البرجر. وبكده بنكون خلصنا فيديو النهارده. اتمنى يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو ويكون فيديو النهارده عجبكم. وحابه افكركم لو انتوا جداد على القناه تنزلوا تحت الفيديو تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا جرس الاشعارات عشان يوصلكم اشعارات بالفيديوهات اللي بنزلها اول باول.